دي واحدة من ألذ السلطات اللي ممكن تجربوها، سلطة باردة كده وبترطب على القلب في الصيف، وكمان تنفع في أي عزومة كده على السفرة كطبق جانبي تجنن، وممكن تغيروا فيها زي ما انتوا عايزين وتعملوها حسب ذوقكم. عشان نحضرها هنبدأ بأول حاجة وهو سلق المكرونة. أنا هستخدم النوع ده من المكرونة، بيبقى حلوة قوي في السلطة دي، لكن انتوا ممكن تستخدموا المكرونة الصغيرة عادي جدا. هنحط بقى معلقة كبيرة من الملح في المية اللي بتغلي، وهنضيف فيها المكرونة ونقلبها ونخليها تستوي بنسبة 85 ل 90%. احنا عايزين يبقى فيها عضة بسيطة كده. واول ما بنصفيها بنحط عليها معلقتين من زيت الزيتون وبنقلبها كويس عشان ما تمسكش في بعض. لو حصل والمكرونة معاكوا استوت 100% وما بقاش فيها العضة دي، اول ما بتصفوها من المية نزلوا عليها مية من الحنفية عشان توقف عملية التسوية. وده شكل المكرونة بعد ما بردت خالص زي ما انتوا شايفين كده، مش ماسكة في بعضها، وده بسبب معلقتين الزيت وكمان عشان مستوية التسوية المظبوطة. نبدأ بقى نضيف عليها الخضار اللي بنحبه. أول حاجة الفلفل الألوان، أي فلفل ألوان عندكم ضيفوه. أنا هنا ضايفة 3 ألوان لكن ممكن تكتفوا بلون واحد يعني لو هو المتاح عندكم. وكمان هضيف حبتين من الخيار متقطعين بالشكل ده، وهقول لكم امتى ما نستخدمش خيار في السلطة دي. وحباية من الجزر كده بس كبيرة شوية بشراها، لو صغير ممكن تستخدموا جزرتين. وهنحتاج بصلاية تكون صغيرة أو وسط، بس من البصل الأحمر ده عشان بيبقى مسكر شوية. وممكن طبعا نستخدم في السلطة دي الزيتون، بس أنا عندي مش بيحبوه قوي، فأنا هستخدم هنا الخيار المخلل، قطعته برضو قطع صغيرة بالشكل ده. والحاجة بقى اللي بتدي طعم حلو قوي للسلطة دي هي الذرة الحلوة. بضيف تقريبا كوباية من الذرة الحلوة بالشكل ده. ممكن كمان نضيف كوباية من الحمص المسلوق، ممكن نضيف الفاصوليا الحمراء لو متوفرة، يعني ممكن نضيف أي إضافات انتوا حابينها على السلطة دي. وبضيف كمان كده حوالي 5 6 عيدان من الشبت مقطعاهم بالشكل ده. والسلطة دي كمان ممكن يضاف عليها تونة، بس لو هتحطوا تونة ما تحطوش الخيار اللي هو الفراش اللي احنا مقطعينه ده. نبدأ بقى نحضر الدريسنج أو الصوص اللي احنا هنضيفه على السلطة دي. هنحتاج كمية من الزبادي تقريبا حوالي 170 جرام أو 200 جرام، يعني هما علبتين صغيرين كده من الزبادي. وهحتاج قدهم كمان من المايونيز، يعني تقريبا حوالي 5 معالق كبار هرمين كده من المايونيز. وهضيف أقل من معلقة كبيرة كده من الكاتشب وممكن تستغنوا عنها، وأقل من معلقة صغيرة من المستردة. وهضيف عليهم عصير ليمونتين حلوين كده، ممكن بعد كده لما تدوقوا الصوص لو حابين تزودوا زودوا حسب ذوقكم يعني. وضفت كمان حوالي معلقة الا ربع صغيرة من الملح ونص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود. ولو بتحبوا المزازة شوية خدوا معلقة من المية بتاعة الخيار المخلل. ونضيف كمان معلقتين كبار من زيت الزيتون. وهنقلب بقى كل المكونات دي مع بعض، وبعد كده بندوقها ونتأكد ان كل حاجة مظبوطة فيها، وممكن تزودوا او تقللوا زي ما انتوا عايزين. انا كنت نسيت اضيف حاجة وضفتها بعد كده، اللي هي رشة كده من التوم الباودر ورشة من البصل الباودر، يعني حاجة كده اقل من ربع معلقة من كل حاجة فيهم. وده بقى القوام بتاع الصوص بتاعنا. هنضيف بقى كل الكمية على السلطة الجميلة بتاعتنا دي، وهنقلبها طبعا كويس قوي مع بعض. نسيت كمان اقول لكم ان ممكن نضيف طماطم على السلطة دي، بس يفضل بقى الطماطم التشيري اللي بتبقى مسكرة دي. ما تنسوش بقى لو عجبتكم الوصفة دي انك تعملوا لايك وشير للفيديو ده عشان يوصل لناس اكتر. وكمان احب اشوف تعليقاتكم تحت الفيديو. شايفين بقى بعد ما خلطت كل المكونات مع بعض شكل السلطة يجنن ازاي، ومليانة الوان وحاجات كده تفتح النفس. احنا ممكن ناكلها على طول، بس طبعا افضل طعم للسلطة دي هتاخدوه بعد ما بتريحوها في التلاجة كده على الاقل ساعة، عشان الطعم كله يدخل في بعضه. ممكن جنب السلطة دي كمان تعملوا شوية صدور فراخ كده مشوية خفيفة، تبقى وجبة جميلة جدا. يلا بقى جربوها وقولوا لي رأيكم فيها ايه. وما تنسوش تبعتولي صور تطبيقاتكم على صفحتنا على الفيسبوك. وبالهنا والشفا مقدما لكل اللي هيجربها، واشوفكم على خير الفيديو الجاي.